السلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال يا ربي وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم الحباب ديالي غنشارك معكم الروتين ديال هذا النهار، وكنتمنى هنا الاعجاب ديالكم وكنتمنى يحفزكم ان شاء الله باذن الله، وكنتمنى ربي ييسر لي الامور ان شاء الله ونشارك معكم بزاف ديال الحويجات. عارفه راسي انني كثرت عليكم بكثرة الروتينات، ولكن هادشي اللي كاين دابا حاليا. كنتمنى انكم تقبلوا عليا وتدعموني وتزيدونا لقدام ان شاء الله ولو غير شوية، ونبارطاجي معكم بزاف ديال الحويجات اللي غادا نشاركهم معكم ان شاء الله. وعندي بزاف ديال الافكار ولكن غير الظروف اللي ما كتسمحش وصافي. ان شاء الله غير تقاد الامور ونشارك معكم بزاف ديال الافكار اللي غادي ينفعوكم وينفعوني حتى انا ان شاء الله باذن الله. هادشي اللي كاين الحباب ديالي، وكنتمنى انكم تسمحوا لي بزاف ولا يخطيكم عليا. المهم الكبدات ديالي ديما اختكم متحمسة، واخا نفسيتي عيانه واش غنقول لكم، يعني مأثر عليا الحريق ديال الراس، كيضرني بزاف راسي واش غنقول لكم، ولكن اللي نفسه حارة هكا كيكون، واخا يتعامى على بزاف ديال الحوايج، ولكن صافي ملي كنوض مرة واحدة. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، لابد من شوية ديال العكاز ولا بد من شوية ديال المرض، لابد هادشي منه. يعني الحمد لله على كل حال وصافي، حنا غادي نسيري الوقت كما هي وصافي. المهم الحباب ديالي اليوم خملت الصالون ديالي، واخا راني باقا جامعه الرحيل ديالي، باقي ما كتبش يتحيد هذا الرحيل، ولكن ان شاء الله البنات بغيت حتى ندير خاميه ونشري طبيله ان شاء الله، وعاد غنفرشو ونشاركو معكم عاوتاني. المهم اش غنقول لكم، مع كضرب الشميشه ولو غير شوية، حيت العشية كاملة كتكون عندي الشمس، يعني بحال اللي غتبهتهم ليا، وانتم عارفين اللون الازرق دغيا كتشد فيه الشمس. هادشي اللي كاين اخوتي، وداكشي علاش قلت خلي حتى نشري خاميه ان شاء الله ونبارطاجيها معاكم ونفرش، وديك الساعة يبقى ديما مفرش. راه حنا ضروري كنجلسوا فيها البنات، راه ماشي غير كنفرشوا وكنبغي يبقى زعما في التيقار ولا شي حاجة، لا بد ومؤكد. وجبت هاد البونجا فرشها هنايا، المهم درت جليسه هنايا حيت ضروري البنات كنجلسوا فيه، لا بد ومؤكد. ايوا هادشي اللي كاين، درت هاد الجليسه هنايا، وغادا ان شاء الله ندوز لبيت الجلوسه ونضرب فيه دويره. انتم البنات راه ملي كتجيني ديك الدوخه صافي ما كنبقاش نحس براسي، خصني ضروري نجلس نرتاح شوية حتى كتفوتني ديك الدوخه اللي كتجيني، عاد كنوض نكمل الشغل ديالي. ومني كنكون مرتاحة ما كندير حتى شي حاجة راني كنكون بخير، ولكن هادشي اللي كيوقع ليا ماشي عادي الصراحة، يعني حتى كنكون ندير في الشغل وداكشي عاد تيوقع ليا هادشي. ولكن البنات شحال من مرة كنقول راه غناخذ قرار يعني صارم انني نمشي عند الطبيب، ولكن راه الظروف اللي كتحكم البنات هي اللي ما مخلياني ندير حتى شي حاجة. وراكم عارفين مع هذا الوقت اللي حنا فيها دابا كلشي تزاد، وما نقولش لكم ولات مصاريف مضوبله. داكشي علاش البنات كنقول واخا بلاتي شوية ان شاء الله الا تخلصت هذا الشهر غادا نمشي ندوز على راسي، ولكن كل شهر ما كنتخلصش. المهم تخلصت غير شهر واحد البنات، راكم عارفين المشاهدة باقا شوية يعني طايحة، ويعني ما كاينش يعني الا تخلصتي غتخلصي على حساب المشاهدة، والمشاهدة باقا شوية ضعيفة. كنتمناو خير ان شاء الله، ربي يسر الامور، وغادا نمشي عند الطبيب ان شاء الله نتاكد على الصحة ديالي. من طبيعة الحال راني مشوشة وبزاف البنات والله العظيم، راه واخا كنوض وكندير الشغل ديال الدار وما كنخلي ما ندير، ولكن لابد انني كنبقى بالي مشغول على الصحة ديالي. راه الصحة ديالنا هي اهم حاجة، الا مشات الصحة راه ما بقات حتى شي حاجة. يعني الصحة ديال الانسان هي اهم حاجة، وانسان يعني واقف راه حتى كتكون صحيحته بخير عاد كيوقف، ولا كان انسان يعني مضروب في صحته راه ما كيقدرش يوقف. المهم الكبدات ديالي سمحوا لي غير فتحت قلبي وبديت كنعاود لكم وصافي. المهم راكم عارفين هضره كتجبد هضره وصافي. المهم البنات هنا بالنسبة لبيت الجلوس راني مخملاه ومعاوده، غير كنجمعو بحال هكا كيكون ديما الصراحة نقي. ولكن ضروري كنخملو. راه حيت ملي كيكون فيه الجلوس هنا وكتكون فيه الماكلة هنا راه ضروري كيتكرفص، ضروري كنبغيه يكون ديما نقي، ما كنبغيهش يكون مكرفص. وهنا بالنسبة لهاد التلفازه البنات درت لها واحد الشبيكه ديال الثلاجة كانت عندي، المهم ديبانيت بيها وصافي باش ما يبقاش داك البلاكار هابط. حتى هو عندي فيه شي حوايج اللي دايراهم تما، داكشي علاش درت له هذيك الشبيكه ديال الثلاجة ودرت فوق منها داك الطريف ديال الثوب صافي، ومسحتها من الغبرة وغادا ندوش طيبة. وهذا الشيء اللي كاين البنات، راه اللي كنقدر عليه راني تنديرو، اللي ما كنقدرش عليه راني تنديرو، واخا ما كنكون ما قداش ندير ديك الحاجة، ولكن يعني ما كاينش على ما تحطي الراس. داكشي علاش كتنوضي تقضي شغلك بيدك، هادشي اللي كاين. وش غنقول لكم، الله يدير شي تاويل الخير وصافي. يعني الانسان كل واحد والظروف ديالو، هادشي اللي كاين. كيف ما شفتوا كنقاد في الخاميه يا لاله باش ما تضربش عندي الشمس في هذا البيت، حتى هو كتضرب فيه الشميشه. داكشي علاش كنحاول ما امكن انني باش هادوك الطليمطات واخا هكاك راه باقيين صحاح وباقيين زوينين، ماشي نتكرفصوا على حاجة نقادو حاجة ونتكرفصوا على حاجة. يعني لابد خصنا يعني نكونوا قادين بالواجبات ديالنا وصافي. وهنا جيت للكوزينه حتى هي واخا يلا خملتها، راه لابد هادشي كنديرو يوميا البنات، راه ماشي حتى كنبغي نصور ولا شي حاجة، راه لابد كندوز يعني زوياف وكندوز يعني ديك ديال الماعن كندوزها بحال هكا، وكندير فيها شوية ديال الصابون وجافيل في بانيو صغير، وكندوز بحال هكا بالصابون وجافيل. لابد يعني راه ماشي حتى كنبغي نصور عاد كندير هادشي، راه يوميا هادشي بشكل يومي كنديرو بحال هكا باش تبقى الدنيا ديما نقية. وهاد الطبيله البنات هي راني حيدت هذاك القرع اللي كان يعني هو اصلا ماشي موسخ، غير كان تخوى فيه اتاي ولا مضبوغ صافي، دوزت عليها حتى هي بحال هكا، بدلت لها هذاك القلع صافي البنات. ووليت ونفعاتني الصراحة بزاف ديال الحوايج نفعاتني فيهم. المهم يعني جاتني عملية في الكوزينة، داكشي علاش ما بغيتش نرميها، كنت باغا نرميها ولكن فكرت صراحة نفعاتني في الكوزينة نخليها. كنحط فوق منها اي حاجة، وجدت الفطير ديالي كنحطو تما، حيت ال potager عندي صغير راه ماشي ال potager كبير. وهنا كيف ما شفتوا اختكم دازت المعينات، لابد المعينات راه ديال البارحة البنات، راه كيف قلت لكم راه نهار اللي كنكون بخير راه ما كيصبع عندي حتى شي كاس. ايوا هادشي اللي كاين البنات. صافي غادا نغسل ان شاء الله المعينات ديالي. وبالنسبة للغديوه ديالي دايرة غير مريقه، راه اللي مكتبها الله راني كنشاركها معكم البنات، واخا راني ما بارطاجيتش معكم الغديوه ديالي. حتى مرة اخرى ان شاء الله نبارطاجي معكم شي حاجة جديدة، شي شهوة جديدة، ما نبقاش كل نهار نشارك معكم المرقه. راه حنا بروسنا طلعت لنا المرقه في روسنا، ولكن داكشي اللي قسم الله كنتغداو به ولا كنفطروا به ولا كنتعشاو به، داكشي اللي قسم الله راني تنديرو وراه كنبارطاجيه معكم، راني ما تنخبي عليكم حتى شي حاجة خوتي خواتاتي. الصراحة هي هذه، والحياة ديال ختكم سكينة هي هذه، يعني بلا زواق بلا نفاق بلا حتى شي حاجة. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي، كنطلبوا ربي يسر الامور ونحسن وضعيتنا شوية، هادشي اللي كنطلبوا. كلشي عند الله قريب الحمد لله، غير الانسان ما يقنطش من رحمه الله، وراه ربي يسر الامور في اي حاجة. الحمد لله. قالك المؤمن مصاب، اي حاجة ابتلانا بها الله كيبغي يمتحنا، هادشي اللي كاين اخوتي. وهنا غادي يسالي la vidéo ديالي، وغادا نقول لكم اختي ولا خويا اللي شاف القناة ديالي ما يبخلش عليا بالاشتراك وشي تعليق تحفيزي، وشكرا لكم وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي.